الامهات ديال ازاهوم، هاد la story دايرة خصيصا الامهات وحتى الخالات، علاش لا. واحد le produit موفراه لكم ازاهوم خطير رائع les clients غادي تحتاجوه vraiment، شي حاجة ليا رائعة ومع الثمن رمزي، الجودة مع الاثمنه الرمزية في المحلات ديال ازاهوم. شوفوا معايا ما شاء الله شنو وفرنا لكم، حاملات الاطفال ولا كيف ما كنقولوا ليه الركاب، vraiment شي حاجة اللي هي راقيه، يعني في الهزة ديال وليداتكم كيجي ما شاء الله فنيون، ما كيجيش ثقيل وما كيعذبكمش، كتقدروا تهزوا وليداتكم على ثلاثة ديال الطرق، على هاد الطريقة هادي اولا هادي اولا هادي. vraiment ما شاء الله كيجي مهوي مزيون، bonne qualité، كيجي صحيح، يعني ما يتقطعش لكم، تحملوا به وليداتكم بكل امان. شوفوا معايا ما شاء الله كيفاش كيجي، هو كيجي على هذا الشكل هذا، كتحلوه نتوما على هذا الشكل هذا على حسب الحجم ديال وليداتكم. كيف ما كتشوفوا كيجي مثقب مهوي.